تسبيح القلوب لعلام الغيوب سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب اللهم يا حكيم بصرنا بالحق سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري اللهم رب النور واغفر لنا وتصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب اللهم يا حكيم بصرنا بالحق سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري اللهم رب النور واغفر لنا وتصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب اللهم يا حكيم بصرنا بالحق سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري اللهم رب النور واغفر لنا وتصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب. اللهم يا حكيم بصرنا بالحق. سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين. اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا. اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك. سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري. اللهم رب النور واغفر لنا متصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز. المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب. اللهم يا حكيم بصرنا بالحق. سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين. اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا. اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك. سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري. اللهم رب النور واغفر لنا متصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز. المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب. اللهم يا حكيم بصرنا بالحق. سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين. اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا. اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك. سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري. اللهم رب النور واغفر لنا متصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز. المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب. اللهم يا حكيم بصرنا بالحق. سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين. اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا.
اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري. اللهم رب النور واغفر لنا متصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب. اللهم يا حكيم بصرنا بالحق سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين. اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا. اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري. اللهم رب النور واغفر لنا متصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب. اللهم يا حكيم بصرنا بالحق سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين. اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا. اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري. اللهم رب النور واغفر لنا متصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب. اللهم يا حكيم بصرنا بالحق سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين. اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا. اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري. اللهم رب النور واغفر لنا متصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز
المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب اللهم يا حكيم بصرنا بالحق سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري اللهم رب النور واغفر لنا متصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب اللهم يا حكيم بصرنا بالحق سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري اللهم رب النور واغفر لنا متصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب اللهم يا حكيم بصرنا بالحق سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري اللهم رب النور واغفر لنا متصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب اللهم يا حكيم بصرنا بالحق سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين. اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا. اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك. سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري. اللهم رب النور واغفر لنا وتصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز. المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب. اللهم يا حكيم بصرنا بالحق. سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين. اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا. اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك. سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري. اللهم رب النور واغفر لنا وتصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز. المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب. اللهم يا حكيم بصرنا بالحق. سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين. اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا. اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك. سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري. اللهم رب النور واغفر لنا وتصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز. المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب. اللهم يا حكيم بصرنا بالحق. سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين. اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا.
اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري. اللهم رب النور واغفر لنا متصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز. المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب. اللهم يا حكيم بصرنا بالحق سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين. اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا. اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري. اللهم رب النور واغفر لنا متصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العزيز. المهيمن يا رحمن أرحم ضعفنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ارزقنا العلم النافع واغفر لنا كل ذنب. اللهم يا حكيم بصرنا بالحق سبحان الله وبحمده سبحان الله الخالق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الغافلين. اللهم ارزقنا الصبر الجميل واغفر لنا خطايانا. اللهم يا كريم أكرمنا بلقائك سبحان الله وبحمده سبحان الله الباري. اللهم رب النور واغفر لنا متصيرنا مرينا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.